تبق خبز تبق خبز عجوزتي. هذيك الاطباق النهائيه، هذا المتوم باللحم بقري، voilà هاو باين بقري، la sauce تاعو تجي sombre شويه par contre الغنمي. Voilà، و toujours كي تجيبوا la viande hachée للمتوم خيروا la viande hachée، يقولوا لازم يرحيها لكم deux fois، وخيروا la viande hachée fraîche. Voilà. نعم، bien sûr نحيولي، ما كاش مشكل. هيك زادت مش عارفه تاريخ الازدياد تاعها هذا 14 19. اليوم رانا ل 6 مارس 2020. ايوا اليوم رانا يوم الايام وشنو؟ يوم الجمعة، يوم الجمعة 6 مارس 2020. هذيك الشوربة يا روحي تقعدي لي بلاستيك. سمحوا لنا la batterie طاحت لي، على بالي بلي التصوير يخرج عندكم كارثي، الفيديو يخرج ضيق على جال la batterie راهي faible، الله غالب الخدمه والاخر ما كاش كيفاش نشارجي. هذه هي الحلويات، الصامصه والقريوش. باش نديرهم في اليوتيوب. وهذه المحنشه، ميني محنشه، ميني محنشه، محنشات صغيورين، محينشات ماشي محنشات، محينشات كي يكون كبيره نعيطوها المحنشه، هذه محينشه. ايوا راهي مشبحه ب les pétales de rose، بتلات الورد. ايوا الله يبارك، الله يبارك ما شاء الله. عندنا هنايا المقروط، مقروط الكوشه، الله يبارك. هنايا الصامصه باللوز، الله يبارك. هنايا الطمينه، ربي يجعلها مباركه ان شاء الله. هذه الطفله البنيته ربي يجعلها مباركه. قريوش الورده، وهادو الجزيريات، الله يبارك ما شاء الله لا قوه الا بالله. وهذا معجون تباسه، معجون السفرجل، معجون تباسه، الله يبارك. نضل لهنايا باش يشوفوا. الشاي اختي تعيشي ديري هذاك البيبر هنا. ما كاش مشكل اختي، ما كاش مشكل. ندير فيها كلش هاد الباطا. هذا ديري الزريات والخلطه. رجال.